متلازمة جيليان بري اتكلمنا عنها في الفيديو اللي فات عن أعراضها وأسبابها وإيه الحاجات اللي ممكن تحصل نتيجتها. تعالوا بقى في الفيديو ده نتكلم عن العلاج بتاعها، وهل العلاج الدوائي مع العلاج الطبيعي يقدر يحسن المريض بتاعي ولا لأ؟ يلا بينا. في الفيديو بتاع النهارده هنكمل الجزء اللي اتكلمنا فيه على الجيليان بري سندروم أو متلازمة الجيليان بري. زي ما اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن أعراض الجيليان بري وأسبابه وإيه الحاجات اللي ممكن المرض يعملها للمريض بتاعي. في الفيديو بتاع النهارده هنتكلم على العلاج بتاع الجيليان بري بيمشي ازاي، وهل هو علاج دوائي فقط ولا علاج طبيعي فقط ولا الاتنين مع بعض. طيب خلينا في الاول نتكلم ان هو اوتوميون ديزيز. زي ما اتكلمنا اوتوميون ديزيز يعني مرض مناعي بتبدا المناعه تهاجم فيها الجسم، فتبدا الدنيا تسوء او يحصل التهابات في الاعصاب بتاعتي الطرفيه او الاعصاب المركزيه. بما انه مرض مناعي فاحنا كل الحاجات المناعيه قلنا ان احنا بنمشي فيها بسيكونس معين، زي مثلا ان احنا نبدا بحاجه زي الكورتيكوسترويد او الكورتيزون، وبعدها بنبدا حاجه اسمها بلازما فريسز. ثالث حاجه هو الاي في اي جي، الحقن بتاعه الاي في اي جي. فبالتالي احدث الابحاث بتتكلم ان احنا ما نبداش اصلا بالكورتيزون. فدلوقتي الدكاتره بتاعه المخ والاعصاب بتوعنا ما بيبداوش بالكورتيزون، بيبدا على طول بالبلازما او جلسات فصل البلازما. ليه بيعمل جلسات فصل البلازما؟ لان لقوها من اكتر الحاجات الافكتيف او اللي بتجيب نتائج سريعه مع مرضى الجيليان بري، خصوصا في الاكيوت ستيج او في المرحله الاوليه من المرض. فبيبدا المريض بتاعي يتحسن واحده واحده وبسرعه على الجلسات بتاعت فصل البلازما. يبقى اول شكل من اشكال العلاج بتاعي هو فصل البلازما. بعدها لو المريض بتاعي اتحسن بس لسه باقي شويه حاجات، بنبدا حاجات زي الاي في اي جي، ودي حقن بتتعلق للمريض بشكل ما، وحسبه بيحسبها دكتور المخ والاعصاب، بتبقى على حسب حجم المريض او وزنه، وبيبدا يحسبها ويقول ان هو محتاج كام وحده فتبدا يشتغل معاها وهكذا. كل الحاجات دي علاجات دوائيه للمريض بتاعي. بيبدا بعدها او في اثناء ما هو بيتلقى العلاج الدوائي ده بيبدا يدخل معايا العلاج الطبيعي. طب ايه هدف العلاج الطبيعي اصلا مع مريض زي كده؟ زي ما احنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات ان في اعراض بتبدا توصل مع الجليان بري، زي مثلا اعراض حسيه واعراض حركيه. الاعراض الحركيه قلنا ان العضلات اللي بتبقى بتاعه المفاصل الكبيره زي عضلات الفخذ او عضلات الكتف هي اللي بتتاثر اكتر حاجه. فبالتالي بلاقي المريض بتاعي ده طول ما هو قاعد عارف ان هو يمسك القلم ده ويفتحه ويقفله وزي الفل، مفيش اي مشكله. مشكلته بتحصل امتى؟ ان هو يقدر ان هو وهو ماسك القلم يرفع دراعه كده لفوق، فبتبقى في مشكله في العضلات المركزيه بتاعتي. فيبقى انا لازم اشتغل على العضلات دي بتمارين علاجيه مكثفه عشان تبدا الدنيا تتحسن معايا. نفس العضلات بتاعت الرجل، هلاقي المريض بتاعي وهو نايم على السرير بيقدر ان هو ياخد مشط رجله لفوق، لكن لما نيجي نقف ما يقدرش يقف لان العضلات المركزيه او عضلات الجذع بتاعتي مش شغاله بشكل صحيح. فبالتالي هبقى محتاج ان انا اركز على العضلات دي بشكل مكثف عشان يبدا المريض بتاعي يقدر يتحرك. فيبقى العلاج الطبيعي بتاعي هيتقسم معايا لحاجتين. اول حاجه تمارين علاجيه، وفي التمارين العلاجيه دي هتنقسم لحاجات ليها علاقه بالدراع وحاجات ليها علاقه بالرجل، والحاجات دي كلها او التمارين دي كلها بتبقى هدفها انها تأثر بشكل ايجابي على العضلات المركزيه بتاعتي. تاني حاجة إن أنا أشتغل الاستثارة الكهربائية بتاعتي. الاستثارة الكهربائية مع عياني الجليان بري من أكتر الحاجات اللي بتحسن المرضى. ليه؟ لأن أنا لو لحقته في الأول فإحنا لسه العصب الالتهاب اللي فيه لسه ما اتملكش منه قوي، لسه العصب فيه التهاب بس مش قوي جدا، يعني حاجة بسيطة. لو أنا بدأت إن أنا أشتغل على الاستثارة الكهربائية بتاعتي مع العلاج الدوائي اللي بيتعمل، هتبدأ الدنيا عندي تتحسن واحدة واحدة. بالعكس ده كل الارتكلز او كل المقالات الجديده او الابحاث الجديده بتتكلم ان انا لازم اصلا ادخل بالاستثاره الكهربائيه اثناء المرحله الاوليه حتى لو هو محجوز في الرعايه، عشان تبدا العضلات تحافظ على الكثافه العضليه بتاعتك وتبدا العضلات تنقبض بشكل صحيح. فده يسرع معاك العلاج شويه شويه. زي ما اتكلمنا كمان في الفيديو اللي فات ان في مرضى بتدخل في مشاكل شيست او مشاكل ريسبيريشن او تنفس، فبيبدا يكون في برنامج علاج طبيعي مخصص للعضلات بتاعه التنفس. نبدا نركز الاول ان احنا نخلي العضلات دي تشتغل بكفاءه عاليه شويه عشان ابدا واحده واحده اشيل المريض بتاعي من على التنفس الصناعي. بعد كده ببص على الحاجات بتاعه البلع واشوف المريض بتاعي هل في مشاكل في البلع قويه هبدا اتدخل فيها كعلاج طبيعي، ولا ان هي هتاخد وقتها وتروح. وده بيتعمل بتقييم كامل بيعمله دكتور العلاج الطبيعي المختص بمشاكل البلع، وبيبدا يشوف مشاكل البلع دي هتتحل معايا ازاي.
وعلى فكرة إحنا اتكلمنا عن مشاكل البلع في فيديوهين كاملين على مشاكل البلع في الأمراض العصبية، نقدر نرجع لهم ونبدأ نشوف أساسًا إيه الدور بتاع العلاج الطبيعي مع مشاكل البلع، وهل هو بيحسّن الحاجة دي والّا لأ. بعد كده بندخل على عضلات الرجل. عضلات الرجل بتاعتنا لازم إن إحنا نشتغل عليها بشكل مكثّف كبير جدًا عشان يبدأ المريض بتاعي يقدر يتحرك. ليه؟ لأن المريض ده زي ما أنا قُلت لحضرتك طول ما هو نايم في السرير هو بيقدر يتحرك ويقلّب نَفْسه وكل حاجة، لكن تعالَ نُقف أو نتحرك برّه السرير هي دي المشكلة، لأن العضلات اللي بتدّي الinertia أو بتدّي البداية بتاعة الحركة هي اللي فيها المشاكل، فابدأ أشتغل عليها، وزيّها زي أي عضلات في الدنيا باشتغل عليها تمارين علاجية زائد الاستثارة الكهربائية. بس خُد بالك من النصيحة اللي باقولها لكم في كل فيديو، هي إن لازم الدكتور اللي يكون شغال مع حضرتك هو دكتور متخصص في المجال ده، أو متخصص في مجال تأهيل مرضى الأعصاب، عشان ما يبدأش يشتغل معاك تمارين عادية على العضلات بشكل مش مفهوم شوية، فتبدأ النتيجة تبقى متأخرة معاك واحدة واحدة. لو افترضنا إن خلاص حصل الكلام ده كله والمريض بتاعي دخل في الstage أو المرحلة الأخيرة أو الchronic stage، الراجل ده مثلًا عدّى شهرين 3 شهور من الجليان-بري، بيبدأ يحصل لو الالتهابات بدأت تتملك العصب بتاعي، فابدأ ألاقي إن العصب بتاعي ما بقاش يتأثّر بالحاجات الطبيعية، زي إيه مثلًا؟ زي إن إحنا يالّا نرفع رجلنا لفوق، ما فيش رفع رجل خالص، نحط له الاستثارة الكهربائية العادية بتاعتي، ما الاقيش فيها تحسُّن أو ما الاقيش فيها انقباض. في المرحلة دي لازم أخلّي المريض بتاعي يروح يعمل رسم عصب، رسم العصب هنا بيدُل دلالة كاملة على كفاءة العصب بتاعي، هو واصل لغاية فين، الإصابة واصلة لغاية فين، هل العصب كُلّه اتضرر والّا جزء منه بس اللي اتضرر، وهكذا، وهكذا، وهكذا. لمّا أشوف النتيجة بتاعة الرسم العصب بتاعي، أبدأ أتخيّل أنا هاعمل إيه مع المريض، وغالبًا بنسبة كبيرة جدًا بتبقى الاستثارة الكهربائية هو أكتر حل مناسب للمرحلة دي، فتبدأ نشتغل مع المريض بتاعي استثارة كهربائية مكثفة عشان يبدأ المريض بتاعي يتحسن، وواحدة واحدة نبدأ نمشي، ونبدأ نوصل للمرحلة اللي إحنا محتاجينها كوظيفة. بعدها بنختم بالتمارين بتاعة المشي، إن أنا باشوف أنسب طريقة للمشي بتاع المريض بتاعي، وأبدأ إن أنا أحطه فيها، وأبدأ أدرّبه واحدة واحدة إن هو يقدر إن هو يرفع رجله من على الأرض. بابدأ أدرّبه واحدة واحدة في حاجة اسمها استثارة كهربائية وظيفية، إن أنا أحط الكهربا وهو بيتحرك أصلًا، عشان تبدأ تحسّس العضلة إن المفروض إن أنتِ تشتغلي في المرحلة دي أثناء المشي بتاعي، فتبدأ الدنيا تتحسّن واحدة واحدة مع بعض. بكده نكون اتكلمنا معاكم عن الحلول العلاجية لمتلازمة الجليان-بري، وبكده نكون على مدار فيديوهين قدرنا إن إحنا نبسّط لكم مرحلة الجليان-بري أو متلازمة الجليان-بري والعلاجات المناسبة ليها سواء العلاج الدوائي أو العلاج الطبيعي. نشوفكم على خير إن شاء الله، وما تنسوش تدعمونا عن طريق عمل شير وسبسكرايب للقناة بتاعتنا، ونشوفكم على خير.